السلام عليكم، معكم اسماعيل وانا سعيد اليوم باش نقدم لكم la symbolique ديال الرقم 7. 7 هو الرقم المفضل عند الأغلبية ديال الناس في العالم ككل، quelle que soit الحضارة، الثقافة ولا الديانة. لاحظوا كاع les chercheurs بأن السبعة هو الرقم المفضل وبأن كيرمز الأغلبية لنفس الشيء، أما هو بأن السبعة هو الرمز ديال la perfection، يعني ديال الكمال. هو الرمز كذلك ديال la fin ديال une étape، يعني كملات واحد المرحلة طويلة اللي كانت فيها المشقة وكانوا فيها بزاف ديال التحديات، كملات وكملات ب la victoire، يعني بالنجاح. ودابا غيبدا واحد ال cycle جديد، يعني la fin، la victoire و le début ديال quelque chose d'autre. السبعة هو كذلك كاينين 7 ديال الايام في السيمانه، وكيقولوا الاغلبية بان هاد السبعة تخدا من en fait les phases ديال القمر. كيف ما كتعرفوا القمر عنده ال cycle ديالو كاين 28 يوم و4 ديال المراحل اللي كيدوز منها، كل وحده فيهم كدوز 7 ايام، ما بين كيطلع كيبلوكي وكيعاود يرجع، فيها كاينه 4 étapes، يعني كتعطي 28 يوم 7 في 4. كنلاحظوا كذلك الناس ديال الرياضيات بان 7 في 4 هي 28، وكذلك الجمع ديال من 1 حتى ل 7 كتعطي 28. يعني العلاقة ما بين السبعة وما بين القمر، والقمر هو ال symbole ديال la nuit و la nuit lumineuse، يعني ديال هذاك الاسود اللي كيكون مضوي، يعني هو الرمز ديال الواحد. En fait, كيف ما كتعرفوا في la création, ils disent في les religions chrétiennes, musulmanes et juives بأن la création elle a été faite en 6 jours، في 6 أيام دارت تخلق السماوات والأرض، والنهار السابع استوى الله على العرش، أو كيف كيقولوا في la Bible le Dieu il s'est reposé، يعني ارتاح. كاين بزاف ديال le débat على هاد ال septième jour شنو كيعنيو بها، و saint Augustin il avance la théorie بان le repos ديال Dieu، يعني بغى يتسيبارا من la création ديالو باش يشوفها وبالوعي ديالو ينفوزي فيها الحياة. هذاك علاش كيقولوا بان le sept هو ال symbole ديالو، هو كذلك ال symbole ديال l'étoile de Salomon، غير هي كتزاد فيها واحد النقطة الوسط. l'étoile de Salomon عقلت عليها، هي مثلث كيشوف الفوق، مثلث كيشوف لتحت، يعني هو le 6. 7 هي 6 زائد 1، 6 كيف ما شفنا هو l'union، يعني الجمع ما بين السماوات وما بين الارض، وهذاك plus 1 هو هذاك ديال النهار السابع، ديال le point اللي منو غيشوف فيه كاع la création، غيعطيها الوعي ديالو، غيعطيها l'énergie ديالو. C'est vraiment joli. بحال تقول كاين هذاك le cycle ديال كيدوزو 6 ايام، وملي كترجع للسابع، السابع هو كيرجع للواحد نيت. En fait بحال درتي un cycle انكارنيتي، دوزتي الحياة كاملة في الدنيا ورجعتي للواحد. هذاك الشيء عيطوا le septième jour شابات. شابات عند la religion juive كما كتعرفوا هو النهار ديال الراحة، وشابات الاصل ديال le mot كذلك كتعني الشبعه، يعني la satiété، شبعتي كملتي ورجعتي ل Dieu، يعني الراحة، le repos il est en Dieu، كترجع لل centre ديالك. 7 هي كذلك 4 زائد 3، كيف شفنا في les tarots، 3 و 4 هي l'impératrice و l'empereur، يعني l'énergie féminine و l'énergie masculine، l'énergie ديال الانثى وديال الذكر كصفة عامة كتجمع، كتعطي كذلك l'union. اللي بقات لنا الاخيرة هي 7 كتساوي 5 زائد 2، حيت كيف ما كتعرفوا 5 هو ال symbole ديال الانسان، والجوج هي ديال la dualité، الابيض والكحل قدامك، الحياة والموت، يمكن نشوفوها بحال هكا كذلك. يعني en fait 7 ملي كتسالي واحد المرحلة طويلة في حياتك، دوزتي فيها بزاف ديال الوقت وغتبدا حاجة جديدة، ما كتحسش غير بالفرحه، كتحس كذلك ب l'angoisse وكتخلع، حيت ما عارفش فين غتلاح، فين غتجي، فين غتمشي. كتفكرني بهذا الشيء بحال شفتوا الفيلم ماتريكس. ملي كيبغي ينقز نيو المرة الاولى في الخوا، يعني خصو يلقى واحد الثقة وسطو باش ينقز، ولكن راه ما كيقدرش وكيطيح. يعني هي ديك la fois كتنقز في الخوا وشي حاجة غتنقز نيت وشي حاجة غطيح، غطرا واحد la scission ما بين la partie فيك le petit moi، يعني الفردية ديالك، و la partie منك اللي عايشه للابد اللي هي le soi. يعني تما فين كطرا la petite mort، يعني الموت الصغيرة هي الموت ديالنا كذلك. يعني داكشي علاش السبعة هو le nombre ديال l'apocalypse، يعني ديال اليوم القيامه. وتعرف la tradition saint Jean في la Bible كيدوي على داكشي بزاف في les sept portes du paradis، كذلك حتى في la tradition musulmane بجوج كيدويو على السبعة في la complétude في النهار ديال القيامه، السبعة ديال الابواب ديال الجنه، سبعة الابواب ديال جهنم حتى هي كذلك. يعني هذاك le tourbillon كدوز منه كامل في la totalité وكتكمل هذاك le cycle. كيف ما قلنا، 7 هي 6 plus 1، هي 5 plus 2، هي 4 plus 3. Une fois كتكملو، غتكمل هذا le cycle، غتبدا واحد ال cycle جديد اللي ما عرفتيش شنو هو، هو اللي غنعرفوه مع الرقم 8. Voilà، j'espère ما نكونش طولت عليكم. معكم اسماعيل و à très bientôt.